تفعلين يا صغيرتي؟ أرى صور فلسطين جميلة. حدثيني يا جدتي عن فلسطين. يا ابنتي، فلسطين، أي فلسطين؟ تلك التي أصبحت ذكرى أو التي لم نستطيع لمسها؟ كانت فلسطين جنة، ترابها طاهر وبيوتها دافئة، شجرة الزيتون تحضننا، ولكن سرقوها منا، سرقوها منا، سرقوا طفولتنا، أحلامنا، كل شيء. سنعود يوما، أليس كذلك؟ سنعود يوما إن أبقينا الحكاية حياة. لا أملك لك شيء، لا بيتا ولا أرضا ولا شيء، كل ما أملكه هي هذه القصة. احفظيها في قلبك واحكيها لمن بعدك، لأنهم إن قتلونا قتلوا الحكاية مرة أخرى. تحلم فقط بحياة بسيطة لأطفالي، بيت دافئ بعيد عن الخوف، بيت دافئ فقط. هل هذا الحلم مستحيل؟ لكن في تلك الليلة انقلب كل شيء. كنت أضم أطفالي تحت جناحي، كنت أحميهم من الخوف والقصف، لكن ماذا تفعل الأم؟ ماذا تفعل الأم أمام صواريخ تمزق الأحلام؟ كان قصفهم أسرع من دقات قلبي. لم أستطع إنقاذ فلذات أكبادي، استشهدت وأنا أضم أطفالي. تركت خلفي ألعابهم الصغيرة، رائحتهم وضحكاتهم التي كانت تملى البيت. أنا الآن مجرد روح تبحث عن عدالة في عالم صامت، لكن وجعي سيبقى حيا ينادي العالم. أين كنتم؟ أين كنتم حين مزقونا؟ أين كنتم حين دفنت أحلام أطفالنا تحت الأنقاض؟ أين كنتم حين بكت السماء دموعا؟
صغيرا يعني طفل وأفوح شجر مثل الفل أمرح مع أصحابي وألهو وبألعابي أفرح وأزهو لا أعرف حقدا أو غل ذات نهار غابت روحي مزقها وحش محتل لا أدري ما ذنبي لكن أعتقد لأني من غزة وثيابي نسجت من عزة رغم القهر ورغم الفقر رغم حصاري طول الدهر عودي صلب وكياني أبدا ما اهتز أنا من غزة أنا في الجنة عند الله طير حر أما أنتم ملة كفر موعدنا يوم الحش وسأطلب من رب البر يا الله يا الله يا الله يا الله. ما بيقدروا عرجالنا بنتكموا من الولاد والله ما نترك دارنا احنا اهل البلاد ما بيقدروا عرجالنا بنتكموا من الولاد والله ما نترك دارنا احنا اهل البلاد معلش كله فدا فلسطين. حلمي أن أصبح طبيبا أداوي جروح وآلام أبناء وطني وأداوي جروح وطن ينزف بصمت أمام عروبة صارت كلمة نرددها بلا روح. وإن رحلت فستبقى أحلام. كنت أحلم أن أكون طبيبا أداوي جروح وآلام أبناء وطني يؤلمني أن أرحل ووطني مقيد أن أترك أحلامي مدفونة تحت ركام القصر يؤلمني أن دمائي تسيل ولا توقظ الصامتين. كنت أحلم كنت أحلم لعيش حرية وطننا وشعبنا لكني أصبحت ذكرى رصاصة واحدة كانت كافية لسرقة حلمي. لم يبقى من أثري سوى جمجمة فكيف أحمل على الأكتاف أطلب العون من أمة وأمتي مبتورة الأطراف وفي الخارج شعوب تتغنى اصبر اصبر يا كامل الأوصاف. كيف أصبر
كيف أصبر وأمي لفها الكفن وأجساد أطفالي يعتليها العفن وأخوتي من الجوع قد أنوا بربكم هل ألام إن صابني الوهن وشيوخ تأمرنا بكف الأذى وعن غزة أفواههم كفوا يئسنا من خذلانكم حتى خيمتي خانها الوتد وعربي قطعت أوصاله ورسم بينهم حد لم يبق في حينا مشفى مات المريض ومات الطبيب المداوي. فلسطين. فلسطين وطن سلبت أرضه وسرقت طفولته وبقي الحنين يقرص في القلوب وجع الفراق. سيكتب التاريخ أننا لم نستسلم، أن أطفال فلسطين كبروا رقم القصف، أن الزيتون ظل شامخاً رقم كل الحرائق. صمود الفلسطينيين ليس مجرد مقاومة للاحتلال، بل هو احتفاظ بالهوية وحفاظ على الجذور وإصرار على البقاء.